السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. نكمل معكم سلسلة تعلم التلاوة مع شرح الأحكام التجويدية برواية حفص عن عاصم من سورة البقرة آية 61 حرفا حرفا بالإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتم كسرة الهمزة مع التحقيق، نصبر على الذال فهو حرف ساكن لثوي رخو، فلا نقول وإذا وهذا خطأ. وإذ قل نتم ضمة القاف، أصبر على اللام فهو من الحروف البينية للعمر. قلتم نتم ضمة التاء، نصبر على الميم الساكنة وبعدها حرف الياء في الكلمة الثانية، فالحكم إظهار الشفوي لا يحتاج إلى غنة. قلتم يا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. مو واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين، نوازن أزمنة المدود. سا أيضا ألف صغيرة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. أصبح لدينا 3 مدود نحاول موازنة أزمنتها. لن نص نون ساكنة وبعدها نون متحركة، فالحكم إدغام مع غنة كاملة. لن نصبر على الصاد ونعطيه التفخيم. نتم كسرة الباء، نفخم الراء. نصبر على ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. طعام ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين، نفخم الطاء. لدينا تنوين كسر وبعده حرف الواو، فالحكم إدغام مع غنة. طعام و ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين، ومع الترقيق ولا أقول واحد. وتم كسرة الحاء والدال وبعدها حرف الفاء في الكلمة الثانية، فالحكم إخفاء مع غنة. واحد فادعوا هذه همزة الوصل تسقط في درج الكلام. فد وقلقل الدال فهي من حروف قطب جد حال سكونها. فادعوا وتم ضمة العين، وألاحظ أنه لا يوجد واو بعدها، وسقط حرف المد بسبب الجزم لأن هذا فعل أمر مجزوم الآخر بحذف حرف العلة من آخره. فادعوا لنا. إذا ننتقل من ضمة العين إلى فتحة اللام بدون إعطاء مدة لهذه الضمة، فنقول فادعوا لنا. ومن الأخطاء الشائعة الكثيرة أن يقال فادعوا لنا وهذا خطأ. إذا أعيد زمن ضمة فقط. فادعوا لنا علانا. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. ربك أشدد الباء مع تفخيم الراء. ربك يخرج وتم ضمة الياء، نصبر على الخاء فهو ساكن نعطيه الرخاوة. ذي وتم كسرة الراء. يخرج وقلقل الجيم فهي من حروف قطب جد. لنا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. مما أسد الميم غنة أكمل ما تكون. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. مما تنبت نتم ضمة التاء. لدينا نون ساكنة وبعدها الباء في كلمة واحدة، تقلب هذه النون الساكنة ميما عند الباء، فالحكم إقلاب مع الغنة. تنبت انتقل من ضمة التاء إلى إسكان اللام القمرية، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. ولو ابتدأت بهذا الاسم أبتدأ بهمزة الوصل مفتوحة. الأرض أصبر على الراء مع التفخيم وفخم الضاء مع إتمام الضم. ضو من بق وتم كسرة الميم. لدينا نون ساكنة وبعدها الباء في كلمتين، نقلب النون الساكنة ميما عند الباء، فالحكم إقلاب مع الغنة. من بق وقلقل القاف فهو من حروف قطب جد حال سكونها. بقليها وتم كسرة اللام. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. بقليها وقثائها حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد واجب متصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات، وسمي بالواجب لأنه لا يجوز قصره وواجب علينا مده. وقثائها ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. وفوميها واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو من الطبيعي حركتين.
وتم كسرة الميم. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، أيضا من الطبيعي لا يوجد بعدها حرف ساكن. وفومها وازن أزمنة المدود. وعدسيها ولا أقول وعدسها. انتبه عند تتالي الحركات من إعطاء كل حرف حقه ومستحقه، وأبتعد عن الاختلاس. وعدسيها وتم كسرة السين. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو من الطبيعي حركتين. وبصليها أيضا هنا انتبه من عدم الاختلاس، فلا أقول بصليها. وتم كسرة اللام. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو من الطبيعي حركتين. قال. أفخم القاف أعلى درجات التفخيم، فهو مفتوح وبعده ألف. أرقق اللام وأخلصها من تفخيم القاف. أصبر على السين فهو رخو. أقلقل الباء فهو من حروف قطب جد. أتستبدي. وتم كسرة الدال. لون. واو ساكن ما قبلها مضموم، فهو من الطبيعي حركتين. أتستبدلون الذي. انتقل من فتحة النون إلى إسكان اللام المشددة، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. الذي. يا ساكنة ما قبلها مكسور، فهو من الطبيعي حركتين. هو. وتم ضمة الهاء. أدنى. وقلقل الدال فهو من حروف قطب جد حال سكونها. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو من الطبيعي حركتين. بالذي. وتم كسرة الباء. نشد اللام، نعطي المد الطبيعي حقه. هو خير. نقف على الراء بالترقيق لأن ما قبلها ياء ساكنة، ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، إذا نقف عليها باللين العارض للسكون، ويمد كالعارض للسكون 2 4 6 حركات. ولو وصلنا الراء لأصبحت مضمومة فهي مفخمة. اهبطوا. همزة وصل ابتدأنا بها مكسورة لأن ثالث حرف في الفعل مكسور. نصبر على الهاء، نعطي الرخاء. واهبطوا. نفخم الطاء مع إتمام الضم. لدينا واو ساكن ما قبلها مضموم، فهو من الطبيعي حركتين. هذه الألف لا تنطق فهي للتفرقة. مصرا. وتم كسرة الميم. أصبر على الصاد مع طائها التفخيم. نفخم الراء فهي مفتوحة وبعدها حرف الفاء تنوين، وبعده الفاء فالحكم إخفاء مع غنة كاملة. مصرا. فإن. أشد النون بغنة أكمل ما تكون. لكم. وتم ضمة الكاف. لدينا ميم ساكنة وبعدها أخرى متحركة فالحكم إدغام مثلين مع غنة أكمل ما تكون. لكم ما. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو من الطبيعي حركتين. سألتم. أصبر على اللام وتم ضمة التاء، وأصبر على الميم الأخيرة عند الوقف. وألاحظ أن هنا لدي موضع وقف. وضربت. نفخم الضاد مع إتمام الضم. نرقق الراء مع إتمام الكسر. بت. التاء تحتاج إلى همس فهي ساكنة. عليهم. يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، وتم كسرة الهاء. وأنتقل من ضمة الميم إلى تشديد الذال. عليهم الذي مع إتمام الكسر. الذلة. وتم ضمة التاء. أنتقل من فتحة الواو إلى إسكان اللام القمرية. وأصبر عليها فهي بينية. والمس. أصبر على السين فهي ساكنة، ودائما زمن الحرف الساكن أطول من زمن الحرف المتحرك. والمسكنة. وتم ضمة التاء. وباء. حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد واجب متصل يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. لدينا أيضا حرف مد الواو الساكنة ما قبلها همز، فهو مد بدل. وباء بغضب. ورقق الباء مع إتمام الكسر وفخم الغين والضاد. ولدينا تنوين وبعده ميم في كلمتين، فالحكم إدغام مع غنة كاملة. بغضب من الله. أقف على الهاء بالسكون العارض وقبله حرف مد، فهو مد عارض للسكون يمد بمقدار 2 4 6 حركات. لدينا هنا موضع وقف، نحاول الوقف عليه تسهيلا علينا لأن الآية طويلة. ذلك. ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح، فهو من الطبيعي حركتين. نتم كسرة اللام. ذلك بأنهم. نتم كسرة الباء. نحقق الهمزة. نشد النون بغنة أكمل ما تكون. نتم ضمة الهاء. نصبر على الميم فهي ساكنة من حروف البينية للعمر. بأنهم ميم ساكنة وبعدها الكاف، فالحكم إظهار الشفوي من أحكام الميم الساكن لا يحتاج إلى غنة. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو من الطبيعي حركتين. أيضا واو ساكنة ما قبلها مضموم، فهو من الطبيعي حركتين.
أهمس الكاف فهو من حروف سكت فحثه شخص. ضم ضمة الفاء والراء مع التفخيم. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حركتين. بآ حرف مد وقبله همز فهو بدل يمد مقدار حركتين لحفص. بآيا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي حركتين. تالله أنتقل من كسرة التاء إلى تجديد اللام في اسم الجمع. بآيات الله وقلقل القاف فهي من حروف قطب جد حال سكونها. ويقتو أتم ضمة التاء لو وأيضا ضمة اللام بعدها واو ساكنة فهو مد طبيعي حركتين. النبيين أنتقل من فتحة النون إلى تجديد النون الثانية مع غنى أكمل ما تكون. أشد الياء النبيين. لدينا يا مشددة مكسورة وبعدها يا مدية ساكنة، فالمد هنا مد تمكين، هو نوع من أنواع المد الطبيعي، سمي بذلك لتمكين الياء، عدم إدغامها وعدم إسقاطها، وإنما يجب علينا إظهارها. النبيين بغير، أفخم الغين وتم كسرة الباء. لدينا يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين. بغير، أرقق الراء وأنتقل منها إلى إسكان اللام القمرية، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. بغير الحق، أفخم القاف وأعطيها القلقلة الكبرى وقفا. ذا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. لي أتم كسرة اللام. ذلك بما، وتم كسرة الباء. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. عصوا، لدينا واو ساكنة ما قبلها مفتوح وبعدها واو أخرى متحركة مشددة، هذا يدلني على أنه اجتمع لدي واوين، فالحكم إدغام مثلين، لأن هذه الواو هي واو لينة ساكنة ما قبلها مفتوح فهي واو لينة، والواو اللينة تدغم بما بعدها، بينما الواو أو الياء المادية لا تدغم بما بعدها. عصوا، إذن أقول عصوا. وكا حرف مد وقبله فتح فهو مد طبيعي حركتين. نو أيضا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهي مد طبيعي حركتين. أصبر على العين فهي من حروف لين عمر. يعتدون، نقف على النون بالسكون العارض وقبله حرف مد، فيتحول هذا المد إلى مد عارض للسكون، يمد بمقدار 2 4 6 حركات وقفا. نقرأ الآية من البداية. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. لا تنسونا من دعمكم ودعواتكم، وانشروا عنا لتؤجروا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.